So me being a Texas fan, I still think OU sucks. They still get a lot of things. Oklahoma road that don't sound loud. There we go. تلتقي هنا بناس ما موجودين بمكان ثاني، تلتقي هنا طبعا جيتاني واصدقائي، جينا بشغل بس لانه اليوم ويكند وبالويكند راح تبدون شغلات ما تبدوها بالايام الاعتياديه، فجينا على هذا الكلاب طبعا كاتري ستايل. لهم لجنه تعليم امريكا، التعليم بيها كل لجنه. هذول اللي قاعدات ويانا كلهم مدرسات وهاي سكول، يعني هاي ليفل يعني التعليم العالي، يعني ليش مليانين تعليم. عندي في اصدقائي يعني قاعدة حلوة، الأجواء حلوة، تكساس فيها الكاتري ستايل، تكساس فيها الناس طبعا كلش فريندلي، الرقص طبعا مستمر على الستيج، راح اراويكم بالستيج قبل الستيج. طبعا الوراية غادي الطحين، بس اللي هسه تشوفوه مو موجود بغير مكان، عجبني وراح اكمل وياك. هيا اوستن. طبعا الاجواء هنا كلش غير شكل، واتمنى يعجبكم. يلا باي. احنا هنا والتقينا بجنود الحمر واشخاص عندهم كاريزما يختلف. طبعا هذا الكلب اللي احنا فيه Oklahoma, rolling.
He drives the van. He is single for crying out loud. You'll get up from this. So I should have known. Was the number of the joints I around.